علاش كنقول لكم العقلية التجارية ناضيه؟ شي بنادم اللي كيتحق في التجارة ماشي هو اللي ما دوزش التجاره. بحال دابا هادشي اللي وقع لهاد البنت هادي ديال طنجه، ما يمكنش لك تلقى شي واحد خدام في التجارة كيبيع ويشري مع راسو في اي domaine ديال التجاره، تلقاه كيتبسى على شي وحده، تلقاه يدير بحال هكا. ما يمكنش، حيت فهمتي ملي كتبيع وتشري، ملي كدير التجارة راه كتحيد العاطفه، كتحيد هذيك العاطفه، ما كتبقاش تشوفها بالعين، تشوف بالدماغ بالعقل ديالك. كتشوف عندك اي وحده بحال دابا مول الحانوت، كتلقى تجي عنده متبرجات، تجي عنده ملابسات كاع، تجي عنده كيما جات، كيبيع ويشري معاها بارد، فهمتي، بكل برود. شحال من الانواع الاصناف كيجيو عند البنات ما كيتسوقش، كيبغي يبيع ويشري معاهم، ما سوقوش فيها. الانسان العادي اللي ما خدام ما تحاك ما والو كيبدا كيكون عاطفي، وهذيك العاطفة ما خداماش. ما خصكش تحكم على بنادم، ما خصكش تعاقب. انت شكون انت اللي غادي تحاسب بنادم؟ هي كاع غلطات، نقولوا غلطات، لابسه هذيك الحوايج لابساهم بحال هكاك، نقولوا هي غلطات، ولكن شكون انت باش تحاسبها؟ شكون عطاك الحق باش تحاسبها؟ شكون انت؟ يلا انت زعما هذوك الدراري زعما ملائكه، هذوك اللي كيتبسلوا عليها، هذوك باين عليهم زعما ملائكه، هذوك كيصليو داخلين الجامع. لا دابا هذاك الشيء اللي دارت هذاك البنت نقولوا ما مزيانش، وداك الشيء اللي دارو حتى هو زعما هذاك هي بعدا على الاقل ما ضرات حتى واحد، فهمتي؟ على الاقل هي الا تعرات وبقات غادي دبر راسها منها لمولاها، هما راه ضروا، فهمتي؟ هما ضروا واحد الانسان اللي هي ضروها، هي ضروا خوتها، ضروا والديها، ضروا عائلتها كاملة، اما هي راه ما ضرات حتى واحد، ضرات غير راسها. الا كانت غتعاقب غيعاقبها الله، غيعاقبها هي بوحدها، ما غيعاقبش، ما عاقب، ما فهمتش كيفاش غنوصلها، زعما ما اداتش شي واحد. هادشي اللي بغيت نبين، ما اداتش شي واحد، فهمتي؟ منها المولى الا كان غيعاقبها الله راه غيعاقبها الله، ويقدر غدا تتوب، فهمتي؟ يقدر هذيك غدا تتوب الله ويسمح لها الله، ولكن هما الا بغاو يتوبوا راه خصهم يرجعوا عندها يطلبوا منها السماحة. شتي هما واخا يتوبوا الا ما سمحاتش ليهم راه ما يسمحش ليهم الله. شتي اللعبة فين كاينه؟ حتى راه بنادم واخد الدين بواحد العاطفة، بعد كتلقى هو اصلا بعدا ما كيصلي ما كيصوم ما كيدير حتى حاجة في الدين، كتبان لي هذيك هذاك اخلاق ديال المسلمين، هذاك الشيء اللي داروا، هذاك الشيء بصراحة انا حشوم، هذاك الشيء عيب، ما خصوش يدار.